شرف اكيد طبعا انت عرفت الموضوع Jesus just rose again. السلام عليكم. بداية فيديو جديد بشلافة. طبعا اول مرة نبدأ النهاردة من العربية. ليه طبعا عشان ما فيش وقت اللي احنا نروح الأوضة اللي احنا بنصور فيها ونعمل المقدمة هناك. طبعا قبل اي حاجة معايا سمير ومعايا ورا الكاميرا احمد وورا الكاميرا مصطفى وبيزورنا العربية اسلام ونبقى ماليش دعوة بيها. بعد المهزله اللي حصلت من يوسف وجوز اخته اللي هو محمد توتو قبل اي حاجه فلاش باك. صلى على النبي. انتوا قلت لي ملعبي قبل لكم معايا سابقه قبل كده في الموضوع اللي فات. من الاخر كده بعد ما كنا دكتور جاني سلاوه من صح؟ من العند قبل العند يا ابو عدي مشكله كده اهو. زي ما شفتوا كده المفروض ان احنا كنا رايحين متفقين مع بعض والغدر حصل من يوسف. وطبعا احمد سعيد المفروض كان يبقى موجود بس في مشاكل عندهم وكده ف يعني ما عرفش يجي. قبل اي حاجه طبعا هنكتب اسم احسن تعليق. كان احسن تعليق في الفيديو اللي فات بس بسرعه كان هو نكا يقول لكم المفروض بقى ان المقلب ده اتعمل فيه سيف يوسف. انا اكلمه دلوقتي هو طبعا في البيت هناك فعشان ما عرفتش اعمل بتاع المقدمه هناك عشان هو في البيت فاكلمه دلوقتي هقول له ان انا في مشوار في مثلا في المنصوره وعامل مشكله وكده عشان يجي. وساعه ما يجي هناك طبعا هنقوم بالواجب بقى. هيبقى في خطف وهيبقى في مجزره. هرن على يوسف المفروض ان انا هرن عليه وانتم بقى عايزكم ايه لايك يا جدعان لايك. قبل اي حاجه لسه ما اشتركش في القناه ينزل اشترك في افجر قناه في المجره. المفروض ان المقلب ده يا جماعه والله العظيم مقلب موت. ممكن يحصل فيه مشاكل واحنا بنخطف يوسف. ممكن يحصل مشاكل اصلا ما بينه وما بين يوسف. 500 لايك ماشي حلو. 500 لايك 600 لايك لا 500 حلو 550. طب عشان خاطر سعد حد احمد اسلام المفروض عشان ما نتاخرش في المقلب المفروض احنا دلوقتي هنرن على يوسف هقول له ان انا في المنصوره وعامل مشكله. والرجاله بقى هيقوموا اللي هم اللي ماسكين فيها وهيزعقوا وانا بكلمه ومش عارف ايه وتعالوا الحقني وكلام من ده. ان يعني يوسف برضه غدار فاحنا هنغدر بيه النهارده برضه. والتعليقات كلها كانت يوسف غدار في الفيديو اللي فات. يعني ده حاجه فرحتني جدا. زعقوا انا عايزه بصوا يعني زعقوا من دلوقتي. زعقوا من دلوقتي. لا ما اثبت يالا ما اثبت انا على طلع اصبر بس انا هجيب لك اخويا. انت عبده دكشاله والله انت عبده دكشاله. الو استنوا كده يا رجاله استنوا هجيبك يا والله. طب انا هجيب لكم انا الوقت اللي كسح انت يابا يكسح انا يكسح ليه. ايوه انت فين يابا يا الله لسه ترن يابا. الراجل ما بيجيبش حد يحامي عنه يابا. بقول لك استنى انت بتجيب خرفان زيك انا. هتجيب خرفان زيك انا ولا ايه؟ مش حرام انا هخلي الخروف دي يعرفك. انا اتضرب انت انا مخليها يعرفك. الو انا في المنصوره يا اسطى عامل مشكله لا وحابسيني هنا ومش عايزين يخرجوني يا عم. على انت لا خليني اركب. انا في المنصوره اركب بس وتعالى هتلاقيني. احنا على اول الكوبري على اول الكوبري يا عم وربنا ما كانش يا ابني ما سايب. يلا ولا اركب. بص اركب من على المحطه احسن لك هتوصل على طول. اخلص عشان مش عايزين يخرجوني من هنا. طب اتقل ده احنا جنب الكوبري يعني هتنزل من العربيه هتلاقيني قدامك على طول. ما تطلع بس على المحطه بس بعرفني. لا حاجه كده 100 طبعا مستنيين الوقت لان هنطلع اصلا دلوقتي على المحطه يعني بحيث اول ما احنا نشوفه من على بعيد اللي احنا نروح عشان ما يلحقش ان هو يركب بجد فاهم. طب اسلام طبعا هنوصل للمكان ده ونفتح الكاميرا تاني. ها تعامل انت دلوقتي فين؟ انت فين؟ بتركب يا عم اخلص انت لسه هتوصف لي المكان يا عم. طب اركب وتعال منصوره. انجز يا ابني. ماشي يلا.
ماشي. هنغير صوتنا كده عشان حد فيهم هيتكلم، مش عايزين نعرف احنا اللي هنخطفه. يعني انت فاهم ازاي؟ يعني مفيش حد فيكم هيتكلم خالص عشان الصوت، وانا هغير الصوت وانا بتكلم. انا لو هو هنطلع ركب. لو هو ركب. استنى عشان هو بتاع العربيه دي بقى لف لف. استنى يا عم. بس احنا عايزين ناخده، مش عايزين نشوفه خالص يا احمد. انزل مش عايزين معاكم. هو واقف هو هناك اهو. يوسف اهو، احنا بالله عليك ما تخليه يشوف. ايوه كده احنا عايزين نبتدي بقى، واحد بيتكلم مع واحد. لو الكتف هيموتوا النهارده. يلا هو لو شفنا يبقى المقلب باظ. ايه يا ابني؟ يا عم خلص يا عم. ماشي يا جدعان هو قدام كبار بسرعه الله عشان اثبت يا ابني. حاضر تمام. وقع انت هو ده وانت هو اثبت. اسكت. حاضر. تعرف كل حاجه دلوقتي، تعرف كل حاجه. اثبت بس اثبت. لو تريدوا حد يعرفه طلع مدينة ابوكم. ما تشتمش عشان علي النعمه. يا عم تمام. هتموت. عارف اللي بيخبط في ايديه؟ عارف ولا اقول لك؟ الحته المسكونه اللي احنا قاتلين فيها المره اللي فاتت. ايوه هي دي نفسها. احنا قاتلين فيها اتنين. ايوه بالظبط. انزل يا معلم. بالظبط هنا كده. ده احنا الولد مدفون هنا. والتاني والله يحصل اخوات. يا جدعان انا مش نازل عايز تعرف؟ اكيد طبعا انت هتلاقي عرفت من الصوت. الغدر حلو ولا وحش؟ اللي انا عامل مشكله يا سعد. اربط رجلك. لا رجلك انت يا عم. انت غدرت بايه؟ مصبور اعمل ايه اللي ما مش يابا. اساس الشغل ده مش هيترفع والله. فين بقى محمد توتو بقى؟ فين بقى صاحبك يابا؟ انت غدرت بايه وانا في انا اخرم لك. انا مفاجئك بقى. اهلة محمد سوسه واحد منهم هنا معانا. يا عم قلت لك سيبك من الشغل ده يا عم، عشان ما ساعدكش والله. سامع توتو؟ ايوه. ايه ده يا عم؟ ايه ده يا عم الكلب ده؟ ايه يا عم التصبير يا عم؟ يا عم ازاي؟ انت مش شفت الفيديو؟ مين اللي غدر؟ مين اللي غلطان؟ نفسك مش تعمل شغل الحوارات دي علشان ايه؟ انت عارف تعالوا يا عمو. الغدر حلو ولا لا؟ ولا بشتم يا اسلام. انا اسف استغفر 10 مرات. انا اسف معلش يا عم والله. بص يا ادم اديك بقى اللي احنا نسيبك هنا كده لسه برضه ما عرفتش ان الغدر حلو ولا وحش. طب في حد عايز حاجه يا جماعه قبلنا قبل ما نمشي؟ لا ده اهم حد في حاجه عندي يا عم. برضه بيبدل اسلام يا عم. ده بس بالله عليك ما تقولش مين يا عم. عايزها يا جدع.
لا ولا يا صاحبي انت احمد تعليم الشبشب خد ثانية لا لا طبعا يا جماعه انتوا عارفين المكان ده. شوفوا المكان عامل ازاي هنا كله كده مفيش حاجه كل واحد في كليه يا رب. ربنا معاكم ان شاء الله. ربنا معاك. ده بيضحك اسلام بيضحك مش انا اسلام. كوتش يا جماعه النهارده اللي باع على صوت تكون ب 120 جنيه. شوف بقى حد يمسكك ها انت بقى تفضل الاول. يلا يا رجاله لسه احمد سلامة يا زميلي. باي جو ده بقول للناس تشترك في القناه. باي جو خلاص بقى جو ما تكل عليها عاوز كده يكون نهايه الفيديو. سلام. اهم حاجه انت ما تشتركش. انت اشترك في افضل قناه في المجال عشان نوصل ل 2000 مشترك. سلام. اهم Jesus just rose again.